يا رب، يا من لا يشغله شيء عن شيء، أنت عالم بخفايا الأمور ومحصي وساوس الصدور، وأنت بالمنزل الأعلى وعلمك محيط بالمنزل الأدنى، تعاليت علوا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة بقى هعمل لكم أكلة جميلة جدا وخفيفة كده وهتعجبكم كلكم. وكان في ناس كتير طلبتها مني، فأنا قلت لازم أعملها لهم عشان محدش يزعل مني. أكلتنا النهاردة جميلة وكلنا جدا بنحبها، وهي خفيفة، وهقول لكم على الحركات والتكات الجميلة بتاعتها. هنبدأ بقى مع بعض في أول حاجة، وهي الكفتة المشوية الجميلة، كفتة الحاتي اللي كلنا بنحبها، وجبت لكم بطريقة بسيطة جدا ونعملها في البيت وإن شاء الله تعجبكم. هنا طبعا جبنا اللحمة المفرومة بتاعتنا. اللحمة المفرومة بتاعت الكفتة لازم تكون سمينة شوية، ما ينفعش تكون حمرا، لازم عشان تديكي نتيجة حلوة للكفتة وطعم جميل. فانا عندي هنا الكفتة زي ما انتوا شايفين، هي ملبسة شوية، سمينة شوية، الدرجة بتاعتها معقولة، مش حمرا خالص، لان لو حمرا خالص هتنشف معاك الكفتة وهتبقى مش حلو. ده نص كيلو من الكفتة. هنا دي بصلاية كبيرة مبشورة، بصلاية واحدة على النص كيلو، ما ينفعش ازود اكتر من كده علشان خاطر اللحمة ما تفكش معايا، لازم تبقى ناعمة ما تبانش معايا في اللحمة. وهنضيف البهارات الجميلة بتاعتنا او التوابل بتاعتنا الجميلة بتاعت الكفتة، فلفل اسمر، بهارات مشكلة من عند العطار، وملح، ومعلقة بيكنج باودر. معلقة بيكنج باودر ليه؟ عشان خاطر الكفتة بتاعتي ما تخسش مني، لان هي طبعا فيها كمية دهون، فممكن تنزل معايا الدهون دي وتخس شوية، فعشان كده انا بضيف لها معلقة البيكنج باودر علشان تبقى معايا الحجم كويس وما تخسش كتير. طبعا بعد ما حطيت الاضافات دي لازم هعجنها كويس كتير كده كذا مرة، لازم اوصل للنتيجة دي ان كل الخليط بتاعي يندمج مع بعضه ويبدأ يعمل معايا نسبة من الخيوط. انا بخبط ليه الكفتة كده في الطبق، لازم علشان تعمل معايا زي خيوط كده جميلة للكفتة. هنبدأ بقى، هجيب طبعا الحاجة التانية وانا بصبعها، اللي هي عبارة عن مية البصل ومعلقة عصير طماطم، ضفت عليها مع ربع معلقة ملح وربع معلقة فلفل اسمر. دي هتبقى عبارة عن ايه بقى، ان انا هبل ايديا بيها وانا بصبع الكفتة عشان تديني طعم حلو، طعم مية البصل طعمها جميل وهتديني لون جميل للكفتة. هبدأ بقى اخد الكمية بتاعت الكفتة، اعملها كور كده وهبدأ اصبعها زي ما انتوا شايفين، التصبيعة بقى اللي تناسبك واللي انت تحبيها. انا بحب اعملها الحجم ده وببدأ ادوس عليها بايديا كده علشان خاطر صوابعي اتعلم عليها وانا بعملها. ومع كل مرة انا ببل ايدي في مية البصل اللي احنا عملناها عشان خاطر تديني طعم حلو ولون حلو للكفتة. هصبع كل كمية الكفتة زي ما انتوا شايفينها. انا هنا بعملها في الصينية، مش هعملها على شبكة ولا حاجة، بس هاجي اخليلك النتيجة جميلة جدا الطعم جميل جدا. انا هنا حطيتها في الصينية ليه؟ عشان خاطر هتنزل كمية من الدهون اللي فيها، فلو على الشبكة طبعا هتبهدلك الفرن وهتنزل فيه السمين ده كله، فانا حبيت اخليها على الصينية، في الصينية، عشان تحتفظ بطعمها والسمين ده يسويها منها فيها. فضل معايا حبة من مية البصل والطماطم، فهبدأ ان انا بالفرشة كده هدهنها على الكفتة، مفيش مشكلة. هسخن الفرن كويس وهولع الفرن من تحت بس، وهضيف فيه الكفتة بتاعتنا الجميلة وهسيبها تستوي. هنبدأ بقى نعمل الرز هنا. نجيب الحلة ونحط فيها سمنة، السمنة الكمية المناسبة لكمية الرز اللي انت هتعمليها. وغسلنا الرز وصفناه كويس، وهنبدأ بقى نشوحه في السمنة بتاعتنا. هقلب الرز كده واشوحه على النار لحد ما
يتشوح معايا عشان خاطر يبقى مفلفل كده وجميل، ما يعجنش معايا. لازم اديله التشويحة دي. هنا الرز اتشوح معايا، هبدأ اضيف عليه المية لحد ما الرز بتاعي يتغطى كله. لازم اغطي الرز بالمية كويس كده زي ما انتم شايفين، بيدوبك بس اول ما يتغطى معايا يبقى النسبة كويسة. هضيف بقى هنا التوابل اللي هتديني الطعم الجميل واللون الجميل للرز الاصفر. هي بقى عبارة عن ايه؟ ملح، فلفل اسمر، كركم، ومكعب المرق الجميل. انا هنا قلبت الرز كله كويس، حسيت ان لسه اللي محتاج شوية كركم تاني، ضفت نص معلقة كركم تاني لحد ما يديني اللون المناسب. ودي زعفران، انا ضفت ربع معلقة زعفران. طبعا الزعفران غالي وكلنا عارفين، فلو طبعا ما عندكيش ممكن تستخدمي بداله بودرة الزعفران، ارخص واوفر، بس انا عشان عندي استخدمته. قلبت الرز وسبته لحد ما يغلي ويبدأ يتشرب، وبعدين هنوطي عليه. هنا الرز بتاعي اتشرب وبقى جميل، دخل على السوا. طبعا وطينا عليه وهنسيبه لحد ما يستوي. هنعمل بقى طبق سلطة جميل كده ومختلف وهيعجبكم جدا، وهي سلطة الفتوش. السلطة دي انا دقتها في مطعم، بصراحة عجبتني وكانت جميلة قوي قوي. من ساعتها وانا بحب اعملها. هي زي السلطة الخضراء بتاعتنا بس ليها شوية اضافات مختلفة. طبعا بتحط لها كل الخضار اللي عندك، طماطم، جزر، فلفل، خيار، بقدونس، لو عندك فجل بتحطي. هنا انا ضفت لها البنجر جميل جدا ومفيد جدا، فانا ضفته لها. فكل الخضار عندك ضيفوا لها. هنقطع الطماطم زي ما انتم شايفين تقطيع كبير. هي السلطه دي بتبقى حجمها كبير شويه، مش صغير زي السلطه الخضراء بتاعتنا. وهنقطع الخيار برضو زي ما انتم شايفين، وهنقطع الجزر، مش هنبشره المره دي عشان كل حاجه لازم يبقى فيها تقطيعه كبيره، بس هنرقق التقطيعه بتاعت الجزر علشان خاطر ما يبقاش ناشف قوي معايا. التقطيعه تبقى رقيقه كده زي ما انتم شايفين. وهنا البصلايه برضو هنقطعها تقطيع كبير، يعني تقطيعتين كده وهنخرطها كلها. جميلة جدا وبتشبع جدا لان فيها عيش جميل مقرمش، فممكن تشبعك، يعني تشبعك جامد مع الاكل، متخليكيش تاكلي كتير. وطبعا ما نسيتش الصوص بتاعها الجميل وهقول لكم عليه دلوقتي. هنا بقى هنقشر البنجر. طعمه جميل ومفيد قوي، فانا بحب اضيفه في السلطه بتاعتي، بحب اضيفه في العصاير لانه بصراحه مفيد جدا. وهنقطعه برضو شرايح رفيعه علشان ما يبقاش تقطيعه كبيره معايا، يعني كبيره بس الشريحه رفيعه. هنا قطعت كل الخضار بتاعي. هبدأ بقى نعمل الصوص الجميل مع بعض. عبارة عن ليمون وزيت زيتون ودبس رمان وخل وسماق. اول حاجة هنعصر ليمونتين كبار كده، وهنبدأ نعصر الليمون كله، الليمونتين الكبار كويس، وهنشيل البذر طبعا منه. هنا شلنا البذر من الليمون، وهنضيف عليه نص معلقة سماق. بعد ما ضفنا نص معلقة سماق هنضيف معلقتين زيت زيتون صغيرين او معلقة كبيرة، وهنضيف دبس الرمان طعمه جميل جدا. هنضيف معلقتين دبس رمان او 3 معالق
برضه هيديكي طعم جميل، مفيش مشكلة. صغير من نفس الحجم، نفس حجم المعلقة. وهنضيف معلقة صغيرة، معلقة واحدة خل، مش هنكتر الخل عشان خاطر احنا حطينا معلقتين ليمون، عشان الصوص يبقى متظبط معاكي وطعمه جميل، مش محتاج حاجة. هنخلط كل الخليط ده كويس، هنضربه كده كويس مع بعض لحد ما كله يندمج مع بعضيه. وهنضيف ربع معلقة صغيرة من الملح، مش هنكتر، لان هنا ما بتحتاجيش الملح كتير، الصوص جميل ومناسب، وممكن تحطيه من غير ملح خالص. كده السلطة بتاعتنا خلصت، وهنسيبها، مش هنضيف لها الصوص دلوقتي لحد لما نيجي نخلص الاكل بتاعنا. هنعمل بقى ايه للباقي السلطة بتاعتنا الجميلة دي؟ هنجيب العيش الشامي وهنقطعه زي ما انتوا شايفين كده علشان هنحمره، لان سلطة الفتوش بيتضيف لها عيش شامي محمر كده ومقرمش وجميل. هنا بنفتح الرغيف كده من بعضه، وهنبدأ نقص الرغيف بالطول علشان نعمله مكعبات صغيرة. كل ده بالمقص سهل معاكي وما بياخدش اي وقت. هنقصقص كده بالمقص، طريقة سهلة وبسيطة علشان يبقى العيش مكعبات صغيرة جميلة، طعمها جميل قوي مع السلطة. هنعمل كل كمية العيش بنفس الطريقة لحد ما هنقطعه مكعبات صغننة كده علشان نبدأ نحمرها في الزيت. خلصنا كل كمية العيش زي ما انتم شايفين، وهنا الزيت عندي سخن. هضيف له العيش الشامي الجميل ده، بيبقى طعمه جميل جدا لما يتحمر. وهبدأ بقى احمره في الزيت لحد ما يديني اللون البني الجميل اللي هتشوفوه معايا. هقلب فيه طبعا كل شوية كده علشان يبقى كله لون واحد، ما تبقاش حتة غامقة وحتة فاتحة. فانا لازم اقلب فيه كل شوية لحد ما يوصل معايا للدرجة الجميلة دي، اللون الاصفر الجميل اللي انتوا شايفينه ده. اصب فيه كويس على مناديل علشان ما يشربش زيت معايا كتير. وبكده هنكون خلصنا السلطة الجميلة بتاعتنا. هنعمل برضو سلطة جميلة بتبقى مع الكفتة وكلنا بنحبها، وهي سلطة الطحينة. دي الطحينة اللي احنا عملناها سوا مع بعض في البيت. هنعمل بقى منها سلطة طحينة جميلة. هنضيف حوالي كده معلقتين 3 كبار من الطحينة الخام، وفص توم ناعم مفروم ناعم، وكمون وملح وليمون. هنضيف فص الثوم اللي احنا نعمناه كويس، وهنضيف نص معلقة كمون وربع معلقة ملح. طبعا الملح ما تضيفيش كتير عشان تدوقيها وتعرفي ايه اللي يناسبك. ومعلقتين صغيرين من الخل. وهقلب كل الخليط كده مع بعضه. هتلاحظي ان الطحينة تقلت معانا. وهنضيف كده نص عصير الليمونة، نصها مش كلها. بعد كده طبعا هنضيف مية سخنة. المية السخنة ليه؟ عشان خاطر هي بتظبط لي القوام بتاع الطحينة، بتقلهولي بتخليه جميل، ما يبقاش خفيف معانا. وكده هتكون خلصت معانا الطحينة الجميلة، سلطة الطحينة. جبنا الخضار الجميل اللي احنا قطعناه وضفنا عليه شوية بقدونس، وهنقلبه كله سوا مع بعض كده علشان هنضيف عليه الصوص اللي احنا عملناه سوا، لان ما بيتضافش الا وقت الاكل عشان خاطر ما يخليش السلطة بتاعتي دبلانة ومش حلو. قلبنا كل كمية الخضار كويس. هنضيف عليها بقى الصوص الجميل اللي احنا عملناه. هنقلب كل الخضار بالصوص عشان كله يديني الطعم الجميل ويشرب من الصوص الجميل.
هنقدم بقى السلطة بتاعتنا بعد ما قلبناها كويس، وهنبدأ بقى من عند حروف الطبق هنحط العيش الجميل الشامي اللي احنا حمرناه سوا مع بعض بنفس الشكل كده زي ما انتوا شايفين بالظبط. احلى طبق سلطة فتوش ممكن تعمليه، وانا جايبه لكم الصوص الاصلي بتاعها وجميلة جدا، وان شاء الله تعجبكم كلكم. وهنا طبعا الكفتة بتاعتنا استوت وبقى لونها جميل جدا، ورصيناها في الطبق زي ما انتوا شايفين مع البقدونس، وهنضيف عليها ورقة الفويل اللي فيها الفحماية الجميلة اللي هتديني احلى طعم شوي ممكن ناكله من بره، وهنضيف عليها نص معلقة الزيت وهنغطي عشان يديني الطعم الجميل بتاع الكفتة المشوية. احلى كفتة شوي ممكن تعمليها في البيت، طعمها جميل وانتي ضمناها انتي اللي عاملاها بايديكي وريحتها اجمل، وبألف هنا وشفا. واتمنى تكون الحلقة عجبتكم وتبقى خفيفة عليكم، وشكرا جدا ليكم، وطبعا ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.